من أكثر الأكلات اللي انشهرت بالفترة الأخيرة. تعالوا وياي خلي نسويها. خليت أول شي زيت بالطاوة، بعدين متبلة أني الدجاج قبل ساعة تقريبا، خليت بيه بابريكا، فلفل أسود، كزبرة وكمون وليمون. بعدين قطعت البصل على شكل جوانح. هنا على صفحة إلى أن ينحمس. بديت أني أسوي خبز الصاج، أقطعه على شكل دوائر. الحجم أنتو اللي تتحكمون بيه، لكن أني حبيت أسوي أكبر حجم بالقطاعات. بعدين كنت محضرة فلفل، خليت فلفل ألوان، وهذا شكلهم ورا ما قطعتهم. هسه أبدي أحشي هذه الدوائر اللي أنا قطعتها وأرتبها بالبايركس. البايركس أول شي دهنته بالزيت، وبعدين سويت هاي العملية، بعدين خليت الجبن، وهسه أوديه لل oven. طلعت سويت وياها صلصة الطحينة، وتاكلوها بألف عافية.